السلام عليكم حبايب قلبي، ايه عاملين ايه؟ وحشيني كتير، كل سنه وانتم طيبين. النهارده بقى جايه اجيب زينه رمضان فانوس العظيم، ويلا نشوف حاجه حاجه واحاول اسال صاحب المكان على كل حاجه موجوده. يلا بينا. اول حاجه هسال عليها بوجي وطمطم في رمضان. اول حاجه بوجي بكام؟ ب195. وطمطم ب145. وبكار بسن 175. بسن 75. والتختوخه بتاع رمضان العسل اللي انا بحبه ده 195. والراجل العجوز اللي مع التختوخه 175. وبوجي الزغنن 75. وديت بكام؟ 95. واللي فوق 125. صوتك واطي عليه، عايزه الفيديو النهارده يكسر الدنيا، احنا في رمضان يا جماعه. طيب المخدات بقى، الكيسه المخدات الحلوه دي بكام؟ 35. بصوا بقى، بصوا الاشكال، اهو كله كام؟ 35. 35. يلا نكمل المسيرة. عايزة بقى الفانوس بتاع بوجي وطمطم ده بكام وده بكام؟ 145. 145 تمام. الصندوق الكيوت الصغير ده 100. تمام. ايوه الفوانيس بقى ديت بتبدا من 120. دوت بكام؟ ده 185. واللبني ده 135. الابيض 145. بينك 115. تمام. تعالى بقى قول لي بقى هنا الاسعار بتاعت الفوانيس الحلوه دي 75 85 95. ماشي، يعني ده بكام؟ ده زادت صح؟ وريني بقى اغنيه رمضان عايزه اسمعها من فمك. اعلى حاجه اغنيه رمضان يا جماعه، اعلى حاجه. مميز وجميل وحلو. يلا نشوف ايه تاني. دي المخدات بقى اللي هي منفوخه صح؟ 45. فانوس اسماعيل ياسين في الفانوس السحري صح؟ لا ده الفانوس ده 25. ده ب 25. وده؟ ده هاند ميد ب 65. والزغنون ده؟ ده 5 جنيه. والكيوت ده؟ ده 10. 10؟ ده اخوك كبير. اخوك كبير؟ وده سعره ايه برضو؟ 65 شمعة. طيب لو انا عايزه المتر من ده؟ ده ب20. كل الاشكال ب20؟ كل الاشكال؟ بصوا في اشكال كتير قوي، في دياستي زي العروسه دياستي بتاعتي. تمام. البف ده بقى، وده هنا بيعمل ايه مش عارفه. البف ده بكام؟ ده 145. كل الاحجام يعني كبير زي صغير؟ ده 125. ده ب 125. وده؟ ده 135. 135. وده؟ هتلاقيه 150 حاجات. ولو قعدت عليه هيقل سعره؟ اه. وديت انت قلت ال 45 صح؟ والفانوس ده زي اللي هو برضه؟ اه بس ده بس الالوان تانية؟ اه. والكبير الحلو ده؟ ده بيبقى لسه 65. 65؟ ايوه. ورمضان كريم اللي بتقيد وبتطفي دي بكام؟ 145. والفانوس الحلو ده؟ ده 375. 375 باللمبه. باللمبه ماشي. انا بقى عايزه اشوف الزينه الحلوه دي. ده ب 65. ده حلو قوي. وفي برضو اشكال انتوا عاملينها، احلى حاجه اللي انتوا فاردين كل الاشكال اللي عندكم. يعني دي بكام برضو؟ دي ب 100 عشان نوعها نضيف. دي ب 100 عشان نوعها نضيف وشكلها حلو قوي. تمام. ودي اشكال في الخياميه العاديه دي. ده حبيبي الناس. اهلي. وانت قلت بكام؟ ب 20. ب 20؟ في اشكال ثانيه صح؟ اه. وديت بقى؟ ده ب 20. ده ب 20 برضو؟
تمام. المخدات دي كلها برضو ب 45 و... وال والسجاده الحلوه دي 120 و100. 120 و100. طب اخد واحده افردها. قعده رمضان يا جماعه انت قلت كام؟ دي 120. دي ب 120. يعني دي الصغيره ولا الثانيه الكبيره؟ لا كلهم نفس المقاس بس فرق الخامه. بس فرق الخامه؟ لا تقيله وحلوه والوانها جميله. اللي عايز يقعد يعمل جو كده رمضاني على السطح بتاعه. ايوه في اي حته. تمام. وايوه انا بقى انا عايزه بتاع الكنافه ده بكام؟ بتاع الكنافه ده الراجل بتاع الكنافه ب 200 والتاني ب 200. تمام. وانت طيبه يا حاج؟ كل سنة طيبة يا حاج. دي بكام؟ دي 20. 20؟ في حاجة تانية هنا أنا ما قلتش عليها، أنا مش عايزة أسيب فتفوتة. الفوانيس دي بكام؟ 55. 55. 55 بيغني؟ بيغني يعمل ده. إيه؟ نور بيغني. 55. كنا مبسوطين معاك النهارده واتمنى اعرف اسمك. مبسوطه ان انا كنت معاك وحاجاتكم جميله وبحبها ومميزه واسعار حلوه. واختم انت بقى النهارده جو يوتيوب بقى، ما تنسوش بقى رايك والحاجات اللي انتوا بتقولوها دي. شير ولايك وسبسكرايب مع ايمي. كل سنه طيبين ومع الف سلامه.